سمحي لي اختي بالزربه نتقاسم معك التقضيه ديال الخضر ديال هذا الاسبوع من السوق الاسبوعي مع الاثمنه ديال بعض الخضر، حيت ما بقيتش عاقلة على كلشي. OK، عندي هنايا بطاطا دايرة 7 دراهم، مطيشه دايرة 8 دراهم، جلبانه دايرة 12 درهم، خيزو داير 7 دراهم. بالنسبة للبصله وقيله حتى هي واش 6 ولا 7 دراهم، المهم راه هبطات في الثمن مقارنة مع السوق الفايت. انا جبت البيضة حيت الحمراء déjà كاينه عندي. وهنايا خديت هاد التخليطه هذه مخلطه فيها الخس وباربا و courgette والخيار. جمع ليا كلشي، صراحة ما عرفتش شحال، ولكن en général الخضرة راها هابطة هاد السوق شوية في الثمن. banane ديال 13 درهم، الليمون 7 ديال الدراهم، التفاح داير 15 حتى 17 درهم، ال fraise داير 20 درهم. سولت على المزاح داير 25 درهم مع يلا خرج، وسولت على الكيوي داير ما بين 20 حتى 23 درهم. بالنسبة للمختلفات، انا خديت جوج ربطات ديال المعدنوس، قزبور، هذا جوج ربطات ديال القزبور، جوج ربطات ديال المعدنوس، وجوج ديال الحامضات، جوج جوج بحال غادي نخطب، وواحد شوية ديال الحار، والبيض. الثمن ديالو داير، المهم هاد الشيء كامل خديته ب 15 درهم. وهنا البيض داير 24 ريال البيضه، يعني درهم و4 ريال. خديت هنايا 20 بيضه.